سعادة الطلاب وراحة طالب الإعراب للشيخ العلامة أحمد بامبة رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. قال الخديم العبد وهو أحمد وربه بلا انتهاء يحمد حمدا لمن جعل في الكلام النحو مثل الملح في الطعام، ثم صلاته مع السلام على النبي وآله الكرام. وبعد فالمقصود نظم قد بهر في عقد ما الفتى ابن داود نثر، نظمته ثانية مختصرا لكي يكون نافعا كل الورى. سميته سعادة الطلاب وراحة لطالب الإعراب، جعله الله الغني وسيلة لفوزنا عبادة مقبولة، بجاه سيد الورى محمد صلى عليه الله طول الأبد، وآله وصحبه الخلاص ما قبل العمل بالإخلاص. باب الكلام وما يتألف منه. كلامهم لفظ مركب مفيد بالقصد نحو إن هذا لسعيد. أقسام الكلام. أقسامه جيم قل اسم عنا ثم فعل ثم حرف المعنى. علامات الاسم. فالاسم بالخفض وبالتنوين مع دخول أن يعرف عند ذي الفنع، وبحروف الخفض وهي من إلى وعن وفي والرب والكاف على واللام والباء، وبكل مقسم به من الحروف عند العالم كالواو والتاء. ثم إن التاتي مختصة بالله حيث تاتي. علامات الفعل. والفعل يعرف بقد والسين سوف وتاء التأنيث بالتسكين، كدخلت وخرجت وركعت وسجدت وكبرت وسلمت. علامات الحرف. والحرف ما ليس يكون يصلح معه دليل ذين فيما صرحوا، كلا ولم ولن وسوف وكهل وقد وإن وعن ومثل في وبل. باب الإعراب. حقيقة الإعراب تغيير يرى أواخر الكلم عند من درى، لأجل خلف ما عليها يدخل من العوامل كهذا الأمثال. أقسام التغيير. يكون في الصحيح ملفوظا كما قدر إن لذي اعتلال انتمى، كجاءني سيدنا محمد صلى وسلم عليه الصمد، ومعه سيدنا موسى الكليم وبشر سيدنا عيسى الحكيم. أقسام الإعراب. أقسامه رفع ونصب عمما جزم وخفض خصصا لتفهما، فالأولان في السما والفعل قد وقع على اتفاق الكل، فالله يرحم ويكرم المطيع فلن أزال قافيا نهج الشفيع. والجزم للفعل كلم أقصد فرا، والخفض للاسم كلله الورى. باب معرفة علامات الإعراب. علامات الرفع. للرفع من علامة دال وفت ضم وواو ألف نون ثبت مواضع الضمة، فالضم تجعلن في دال مواضع علامة لرفع لا سوى، في مفرد وجمع تكسير سما جمع المؤنث الذي قد سلما،
والرابع الفعل المضارع الذي لم يتصل بغبه شيء خذ، كيشفع الرسول والرجال لهم كرامات لهم مجال. نيابة الواو عن الضمة في موضعين، الواو جاء على مهل الرفع فيما نقل الفهامة، جمع المذكر الذي قد سلما والخمسة الأسماء إلى غيرهما، كجاء صالحون منهم أخوك أبوك ذو المال حموك طاب فوك. نيابة الألف عن الضمة ولتجعل الألف في التثنية علامة للرفع دون مريات، تقول ما قدمت اليدان من المزيات يراه الداني. نيابة النون عن الضمة والنون للرفع علامة يكون في كل ما فعل مضارع يبين، إذا به ضمير جمع اتصل مخاطبا أو غائبا حيث حصل، كيا ذوي الطاعات تغنمون لكنما العصاة يخسرون، ومثله ضمير ما قد ثني مخاطبا أو غائبا فالتعيا، تقول والداي يجزيان خيرا ويا شيخي تؤجران. مثلهما ضمير تأنيث وفال مرأة خاطبتها فلتعرفا، تقول يا زينب تغفرين وأنت يا سعاد تسعدين. علامات النصب مواضع الفتحة للنصبها من العلامات يا أي فتحة وألفا كسرا ويا، خمس بحذف النون أما الفتح فبان في جيم أتاك فتح، في مفرد وجمع تكسير وفي مضارع جرد منصوبا يفي، كلن أخالل كذوبا أبدا وزرت أخيارا عصمت من رجا. نيابة الألف عن الفتحة لكنما الألف فيها الأسماء علامة للنصب جاء ثم، كنق فاك مر أباك وأخاك إن كنت ذا مال كثير وحماك. نيابة الكسرة عن الفتحة وتجعل الكسرة في المسموع علامة للنصب في مجموعه، مؤنث قد كان ذا سلامة من التغير لدى العلامة، نحو نكحت المسلمات المؤمنات القانتات التائبات العابدات. نيابة الياء عن الفتحة والياء في تثنية والجمع علامة للنصب دون منعه، كزرت شيخي وبشراني بأن والدي في الجنان، وقد رأيت العلماء الصالحين يدعون لي بنيل خير أجمعين. نيابة حذف النون عن الفتحة وحذفك النون علامة بدا للنصب في مضارع قد وردا، بالنون مرفوعا كما قد وقع تبيينه من قبل هذا فارجعا، كالطالبان لن يصيبا وطرا ما لم يكونا يصبران عن فرا، ولم تنالا رشدا أو تفطما نفسيكما عن اللغى فلتفطما، ولا تنال الدين حتى تستري جسمك يا زينب بالتخمر، ولن تحوزوا علم أشياخكم ما لم يكونوا ناصحين لكم. علامات الخفض
واعدد علامات 3 يا فتى للخفض وهي كسرة ياء أتى وفتحة والكل منها خصصت بموضع عن غيرها وانفردت مواضع الكسرة وفي 3 مواضع قض كسرتها علامة للخفض في مفرد وجمع تكسير كذا في جمع تأنيث سليم فخذا كأرتجي خير الجزاء لاتي مع الكرام الغر في الجنات نيابة الياء عن الكسرة والياء للخفض علامة سماجيم مواضع فقط فلتعلم في الها وفي تثنية الأسماء جمع المذكر بلا امتراء نحو رضيت عن أبيك وأخيك حميك ذي الخير فقبل ذا بفيك وفزت في الدارين بلا لاء إذ كنت بالهادين ذا اقتداء نيابة الفتحة عن الكسرة ولتجعل الفتحة يا فطين علامة للخفض إذا تبين في آخر الاسم الذي لا ينصرف كفاز من بحب أحمد شغف علامة الجزم واعدد علامتين للجزم فقط هما سكون ثم حذف لا غلط موضع السكون أما السكون فعلامة يكون للجزم في فعل مضارع يبين صحيح الآخر كلم أنح النكد ولم أزل من ربنا أبغي الرشد مواضع الحذف والحذف في المعتل آخرا يكون علامة للجزم عند المفلقين تقول لم أسه ولم أنس ولم أعص إلهي تعالى باللمم وهكذا في 5 الأفعال مرفوعة بالنون خذ مثالي كلم يزالا يطلبان الحرفا فلا تزالا تطلبان الحرفا ولم يزالوا يطلبون رشدا فلا تزالوا تطلبون مجدا ولا تزالي تسترين البدنا ولا تخالط الرجال زمنا باب المعربات قد أتت قسمين بالشكل أو بالحرف دون مين المعربات بالحركات أما الذي بالحركات يعرب فأربع الأنواع حيث يحسب أي مفرد وجمع تكسير جلب وجمع سالم لتأنيث نسب رابعها الفعل المضارع الذي لم يتصل بغبه شيء خذ الأصل في إعراب ما يعرب بالحركات ورفعوا بضمة ونصبوا بفتحة وكسرة قد جلبوا للخفض غالبا وبالسكون قد جزموا الفعل فخذ تبيين تقول زيد يكرم الرجال وهند تعطي المسلمات مالا ما خرج عما يعرب بالحركات وخرجت 3 الأشياء عن ذلك القيد على استثناء جمع مؤنث وما لا ينصرف من الأسامي ومضارع ألف في آخر له اعتلال إنها ليست كغيرها ذكرت شأنها
المعربات بالحروف. ثم الذي يعرب بالحروف 4 أيضا على المعروف. تثنية جمع مذكر سلم والخمستان عند كل من علم. فالرفع والنصب مع الخفض لها والجزم أيضا قد ذكرت كلها. باب الأفعال. ينقسم الفعل إلى أفعال 3 بقول كل تالي: ماض مضارع وأمر كاتق رب الورى فقد نجا من يتقي. أحكام الفعل. فالماضي مفتوح الأخير أبدا والأمر مجزوما يكون سرمدا. أما المضارع فإن لم تعلم فإنه حيث بدا في الكلم يبدأ في أوله بإحدى زوائد الأحرف عمن حدا. 4 يجمعها في القيد نأيت عن إبليس جم الكيد. وهو أي فعل مضارع بدا يكون مرفوعا فلازم الهدى. حتى يجيء ناصب فيدخل أو جازم عليه ثم يعمل. باب النواصب. نواصب الأفعال 10 كما نص به قبلي فحول العلماء. وهي أولا إذا كي لا ما كي والجحود فاحذر الملا. حتى كذا جوابهم بالفاء والواو ثم أو بلا خفاء. باب الجوازم. أما الجوازم ف10 أتت بعد 8 فيما قد ثبت. وهي لم لما ألم ألما ولام أمر ودعاء مهما. وإن ولا في النهي والدعاء وما ومن إذا ما متى في الجاء. أيان أين ثم أنا حيثما أي إذا في الشعر ثم كيفما. باب مرفوعات الأسماء. ف7 مرفوعات الأسماء عند بن داود بلا مراء. وهي فاعل وما عنه ينوب ومبتدا وخبر خذ يا لبيب. خبر إن واسم كان مع ما سوف يجي من أخوات لهما. وتابع المرفوع وهي بدل نعت وتوكيد وعطف يحصل. باب الفاعل. الفاعل اسم فعله قد ذكر من قبله مرتفعا حيث يرى. أقسام الفاعل. الظاهر وأنواعه. وهو ظاهر ومضمر على قسمين. فالظاهر نحو قد علا زيد ويكتب عمرو وأتى بسلعة الزيدان راعي المثبتا. وجاء هنا أخوك ويقوم أخوك جاء الزيدون طالبي علوم. المضمر وأنواعه. والمضمر 2 أتى و10 نحو خرجت من جميع الفجارة. نحو علمنا وعلمت أنت كما أطعت حين خفت المقت. يا ذان قد صليتما وأنتم كما أتينهن قد أتيتم.
وركعوا كما ركعتن الضحى وورعا وصلحت وصلحا. باب المفعول الذي لم يسم فاعله وهو المسمى النائب عن الفاعل. النائب الاسم الذي لم يذكر فاعله معه ومرفوعا دري. أحكام النائب عن الفاعل. فأوجبا له من الأحكام ما كان للفاعل يا غلامي، كالرفع والتأخير عن فعل له مع امتناع الحذف فاعرف كله. الأشياء التي تنوب عن الفاعل، وجوزوا نيابة المجرور والظرف والمصدر في المسطور. تغيير الفعل بعد حذف الفاعل، فأول الفعل انضمامه وجب، ولقبيل الآخر الكسر انتسب. إن كان ماضيا وضم أولا مضارع أيضا كماض قد خلا، لكن ما يكون قبل الآخر يفتح فيه عند كل ماحر. ثم إذا ابتدي بتاء الزيادة فالثاني يضمم إن تكن معتادة. وثالث الذي بهمز الوصل قد ابتدي كذاك عند الكل، كأكرم العابد بالأمان ويكرم الخديم بالإحسان. هذا مثال ظاهر المقول، أما مثال المضمر المنقول فنحو قولك رزقت التقوى وأرزق المنى فنلت الصفوى. باب المبتدأ والخبر. المبتدأ الاسم الذي عري من عوامل اللفظية حيث يعن مرتفعا، كالله ربنا السميع محمد نبينا وهو الشفيع. والخبر الاسم الذي قد أسند للمبتدأ وهو برفع قد بدا. أقسام المبتدأ. والمبتدأ قسمان ظاهر وما يكون مضمرا لدى من علما. ظاهره الذي مضى والمضمر أنا ونحن أنت أنت ذكر وأنتما أنتم وأنتن وهي هما هم هن فلتنتبهوا. كأنا فائز ونحن فائزون وما بذا المثال مشبها يكون. أقسام الخبر. وعنهم الخبر جاء قسمين أي مفردا والعكس دون مين. مفرده نحو أبي فقيه ونحن غر وأخي نبيه. وغيره أربعة الأشياء مجروره كالخير في القضاء. والظرف نحو الخير عند المصطفى والفعل مع فاعله كن ذا اقتفاء. تقول أختي جاء زوجها عمر رابعها مبتدأ مع الخبر. نحو أبي روضته منورة ونحو أمي حالها مشتهرة. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر وتسمى نواسخ الابتداء. أما النواسخ للابتداء فعندهم ثلاثة الأشياء كان وإن ظن ثم أخوات لهن واعلم أنها مختلفات.
باب كان وأخواتها، لأن كان مع ما لها ظهر فترفع الاسم وتنصب الخبر، وهي كان ثم أمسى أصبحا أضحى وظل بات صار مفلحا، وليس ما زال ومن فك وما فتئ ما برح ما دام وما منها تصرف كأمر مصدر مضارع وغيرها مما دري، ككان كن يكون كونا أصبحا يصبح أصبح هاكه متضيحا، تقول كان الله غافرا لنا فليس سائل غدا يسألنا، ونحو ذاك إنني أمسيت مستغفرا من أجل ما جنيت، وإنني أصبحت محسنا كما أضحيت مرضيا وظلت مكرما، وبت قائما لوجه الله وصرت زاهدا وذا انتباه، ما زال قلبي خائف الله وما إن فك ربي واهبا لي نعما، وما فتئت داعيا وما برح ربي مجيبا قد صرت الفرح، ولا أزال مدمن الأوراد ما دمت معدودا من العباد. باب إن وأخواتها، وعكس ما كان لكان من عمل نميل إن ولما لها حصل، وهي أن لكن كأن لعل ليت قاله أهل الفطن، تقول إن الله غافر لي ذنبي لأني تائب فوز لي، لكنني أعبده كأنني مشاهد رب الورى ذا المنان، لعل حبي زائر وليته دان من أرضي فأزور بيته، معاني هذه الأحرف. وإن أن للتوكيد كأن للتشبيه في المعهود، ثم لكن للاستدراك وللتمني ليت عند الحاكي، وانم لعل لترج أبدا أو لتوقع وعكس قد بدا. باب ظن وأخواتها، وانصب بظن مع جميع الأخوات مبتدأ وخبرا تقف النحات، وهي ظننت وحسبت خلت زعمت مع رأيت مع علمت، تقول قد ظننت شيخي صالحا كما حسبته لكل ناصحا، وخلت والدي حائزين كرامة الرحمن في الدارين، وزعمتني العلماء عالما كما رأتني السائلون غانما، وقد علمت الله ذا امتنان كما وجدته غفور الجاني، إني اتخذت المصطفى خليلا كي لا أكون أبدا ذليلا، وقد جعلته وسيلة لي لدن سمعته ينادي مثليا. باب النعت، النعت للمنعوت في رفع وفي نصب وخفض تابع حيث يفي، كذاك في تعريف أو تنكير أو تأنيث انفراد وجمع قد حكوا،
كذاك في تثنية تقول جاء شفيعنا النبي الرسول ألازم الرضا الكبير أبدا بخدمة الحب الخليل أحمد. باب المعرفة والنكرة. المعرفة معرفة الأسماء عند الحبر 5 أشياء بغير نكر. أولها المضمر، ثانيها العلم، ثالثها المبهم قل لي نعم، رابعها الاسم الذي قد عرفا بألك قولك المثال عرفا، خامسها ما قد أضيف في السعة لواحد من هؤلاء الأربعة. النكرة. أما المنكر عنيت النكرة فحدها كل النحاة ذكره بأنه كل سمن في الجنس قد كان شائعا بغير لبس، لا واحد يختص دون آخر به كإنسان وكبش سافرا، لكنما تعريفه تقريبا لذي ابتداء لم يكن لبيبا، فكل ما يصلح أن تدخل ولم يلج عليه نحو ذا العمل. باب العطف. بفا وواو أو وإما أم وبل ولا ولكن ثم حتى العطف حل. حكم حروف العطف. فارفع بها إذا على المرفوع قد عطفت نحو زال غمي والنكد، وانصب بها إذا على ما نصب عطفت كازددت تقى وآدابا، واخفض بها إذا على ما خفض عطفت كارغب في ثواب ورضا، واجزم بها إذا على المجزوم عطفت أيضا فزت بالمعلوم. تقول إن ترحم وتعف وتجد تكن مقدما وقومك تسد. باب التوكيد. وهو في رفع وفي نصب وفي خفض وتعريف وتنكير يفي، يتبع ما كان مؤكدا جلا ألفاظه معلومة عند الملا، نفس وعين ثم كل أجمع ثم توابع لأجمع فاع، وهي في قول النحاة أكتع وهكذا أبتع ثم أبصاع، كقال ربي نفسه أنت تفيد القوم كلهم وتوصل المريد، وإنني للقوم أجمعين ذو نصحة لكي أقيم الدين. باب البدل. إن اسم نبدل من اسم تبع في أوجه الإعراب عند البراع، ومثله الفعل على التزام وهو على 4 أقسام. قل بدل الشيء من الشيء كجا سيدنا محمد مبتهجا، وبدل البعض من الكل كإن تشرب دوائي نصفه تكفى المحن، بعدهما بدل الاشتمال وبدل الغلط خذ مثالي، كرم ربي نوره أحوالي وبعت ذاك لوجه الوالي. باب منصوبات الأسماء. أما الذي ينصب من أسماء ف15 بلا امتراء، وهي مفعول به ومصدر حال وتمييز منادى يحضر،
وعد ما استثني مع ظرف الزمان، وهكذا اسم لا كذا ظرف المكان. خبر كان واسم إن مع ما قد امتما من أخوات لهما، كذاك مفعول له مثل معه، وتابع المنصوب وهي أربعة. أشياء نعت ثم توكيد علم ثم تعطف بدل فلتغتنم. باب المفعول به، وهو السم الذي به الفعل يقع منتصبا كاصحب أديبا قد خشع. أقسام المفعول به: الظاهر، وهو على قسمين: ظاهر وما قد جاء مضمرا بقول العلماء. فالظاهر الذي تقدم المثال في أول الباب هدانا ذو الجلال. المضمر وأنواعه: والمضمر الذي يجيء متصل كالكاف والياء، ويجيء منفصل. الضمير المتصل وألفاظه: فأول عدده 12 بقول من بعلم نحو قد درى، كإنه أكرمني أكرمنا أكرمكم أكرمكن زمنا، أكرمه أكرمهم قادهما أكرمها مذ أنه سادكما، أكرمهن ثم قد أكرمك وأنت قد قدمك القاضي الزكي. الضمير المنفصل وألفاظه: والثاني أيضا قد أتى 12 عند ابن داود الذي تبحرا، تقول إياي وإياك هدى، إياك إيانا وإياهم فدا، إياكما إياه إياكم يقود، إياهما ثمة إياها يسود، ونحن إياكن يا حور نحب، وأنت إياهن تهوى فاقترب. باب المصدر، وهو اسم منتصب جاء ثالثا عرفا لدى تصريف فعل باحثا، كولي الأمر يلي ولاية، ثم هدى يهدي الورى هداية. أنواع المفعول المطلق: المفعول المطلق اللفظي، وهو على قسمين: لفظي وفا ومعنوي، قاله من عارفا، فحيثما وافق لفظ المصدر كلمة الفعل فلفظ يدري، كسرت سيرا نحو دار شيخنا، وفزت فوزا برضاء غوثنا. المفعول المطلق المعنوي: أما إذا وافقها في المعنى فقط فذاك معنوي عنا، نحو جلست بالرضا قعودا، قمت وقوفا للعلي تمجيدا. باب ظرفي الزمان والمكان أو المفعول فيه: الظرف حيث ريء إما ذو زمان بلا تردد، وإما ذو مكان. ظرف الزمان: فأول سما وذو تضمن معنى لفي منتصبا للزمان، كاليوم والليلة ثم بكرة ثم غداة لا تزل ذا فكرة.
وسهرا عمة وقتا غدا ثم صباحا ومساء أبدا وأمدا حينا وما أشبه ذلك ومدة وشهرا فخذا ظرف المكان. أما المكاني فذو تضمن معنى لفي سمن بنصب الأمكون هنا أمام خلف مع وراء قدام فوق تحت زد تلقاء عمد إزاء وحذاء ثم وما أتى مشبه هذا ثم. باب الحال اسم حوى نصبا مفسر لما خفي من الهيئات حالا وسيما كطفت بيت الله جل حافيا وزرت روضة النبي ماشيا وجاء حبي راكبا متوجا وقد تملكت الجواد مسرجا ويسأل المريد شيخا كيسا وكل ما أشبه ذلك قسا شروط الحال وشروط صاحبها ولا يكون الحال إلا نكرة وفضلة عند النحاة الخيرة وغالبا صاحبها ليس يكون إلا معرفا وعكس قد يبين. باب التمييز اسم حوى نصبا مفسر لما خفي من الذوات تمييزا سما نحو تصبب الجميل عرقا وامتلأ المنزل عندي رزقا وطبت نفسا واشتريت 20 رقبة تنفعني في كل حين وذا الشريف منك أكرم أبا وإنه أكثر منك أدبا. شروط التمييز وهو لا يكون إلا بعد تمام جملة فحاول رشدا. باب المستثنى حروف الاستثناء حاء مهمل في عد من بقوله يستعمل وهي إلا ثم غير وسوى حاشا سواء وخلا عدا سوى حكم المستثنى بإلا ثم الذي بعد الحروف يختلف إعرابه من أجل موجب ألف وجوب النصب إذا الكلام موجبا ثم أتى فاستثن ناصبا بإلا يا فتى نحو تردد مل الإمام إلا أبا بكر لدى الإسلام ثم تأذعن العدا جميعا إلا أبا جهل فلن يطيعا. جواز النصب والبدلية وإن يكن الكلام منفيا وقد تم فوجهين أجاز من نقد فيه هما رفع على البدل أو نصب على استثنائه فيما رووا كلم يفز أحد إلا محسن بالرفع أو بالنصب كل حسن وجوب كون المستثنى حسب العوامل أما إذا نقصا حوى فهو على حسب مقتضى العوامل عقلا كما بقي إلا الإله ثم ما أبقاه لا أحب إلا الأكرم
وإنني لست أمر أبدا إلا بصالح يحاول الهدى. حكم المستثنى بغير وسوى وسوى وسواء، وكل ما استثنيته بغير وأخوات هجر لا غير، أي بإضافة له وهي سوى ثم سواء وكذلك سوى. حكم المستثنى بخلا وعدا وحاشا، وجوزوا نصبا وجرا بخلا وبعدا، كذاك حاشا فعقيلا. فهي أفعال إذا نصبت بها، وأحرف إذا جررت، كاعتذر الرسول خلا محمدا، وخسر الناس عدا مجتهدا. وجاءني الإخوان حاشا عمرا، بالنصب أو بالجر كل شاهورا. باب لا. واعلم بأن لا لدى ذي المعرفة نكرة تنصب دون معرفة، بغير تنوين إذا من نكرة قد باشرت ولم تكن مكررة. تقول لا حسد في فؤادي لأنني أنصح للعباد، وجوب الرفع وتكرار لا. فإن تكن ذات انفصال فوجبت الرفع مع تكرار لا عند العرب. تقول لا في همتي مزح ولا دعابة، مذ أنني أبغي العلا. جواز الرفع والنصب وإن تكررت مع المباشرة، ففيه وجهان رمي المذاكرة، أي جوزوا حينئذ إعمالا لها، كما قد جوزوا الإهمالا. تقول لا خوف علينا في غد، ولا عذاب نحونا في النكد، أو قلت لا رذيلة في قلبي، ولا غباوة حمدت ربي. باب المنادى. إن المنادى 5 الأنواع عند ابن داود الطويل الباع. المفرد العلم قل، والنكرة مقصودة، والعكس عند الخيرة. رابعها المضاف، والخامس ما شبه بالمضاف عند العلماء. وجوب بناء المنادى، فابن على الضم بلا تنوين الأولين، واسمعن تبين، كيا رسولكم شفيعا فينا، ويا مطيع لا تزل تاتينا. وجوب نصب المنادى. أما 3 التي قد بقيت فإنها منصوبة حيث وفت، كقول ذي العمى الذي لم يهتد لمسلك، يا رجلا خذ بيدي. مضافها كقول ذي انتباه، بك استجرت يا رسول الله. أما المشبه به فنحو يا مطلعا عيوب غيرك اخشيا. باب المفعول من أجله، وهو السم الذي يجيء بيانا لسبب الفعل بنصب بانا، نحو خدمت المصطفى تبجيلا، وقال لي رضا تسود الجيلا. وإنني أطيع ربي الكريم خوف مقامه فيعطيني النعيم. باب المفعول معه،
وهو السمن نصبا حوى جالبيان من معه قد فعل الفعل استبان تقول جاء الشيخ والأصحابا واستوت المياه والأخشابا. باب مخفوضات الأسماء. جملة ما يخفض من أسام أتت ثلاثة من الأقسام وهي مخفوض بحرف الجر أو بالإضافة بغير نكر ثالثها التابع للمخفوض مع اختلاف فيه خذ قريضي. المخفوض بالحرف أما الذي بحرف جر يخفض فهو ما من كلام ينخفض بمن وعن وفي والرب وإلى والكاف واللام مع البا وعالا كذا حروف قسم واو وتاباء وواو رب مذ منذ أتى المخفوض بالإضافة. أما الذي يخفض بالإضافة فنحو جاءني أبو قحافة أقسام الإضافة. وهو على قسمين ما قد قدروا بمن وما باللام قد يقدر. أما الذي باللام ذو تقدير فنحو قد نلت هدى البشير. وما بمن فنحو باب ساج وثوب خز قاله الصنهاجي ونحو خاتم حديد ثم ما أشبه ذلك نظامي تميما الخاتمة. والحمد للمكرم الوهاب على انتهى سعادة الطلاب ثم صلاته مع السلام على الذي منهجه مرامي.